والسلام قال: اجتنبوا السبع الموبقات. وورد أن رجلا يقال له قيسلة بن مياس كان في أول أمره مع أولئك الخوارج الذين خرجوا على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، فلما تبين له الضلال الذي هم فيه ندم وأقلع وتاب، ولقي ابن عمر الصحابي الجليل فسأله عن أعمال عملها في أول ما اتصل بأولئك، فبين له ابن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه ما الكبائر، وعد ابن عمر 9 منها، وأهل العلم يقولون ما عده ابن عمر لا يأخذ مأخذ الحصر، لكنه قطعا ما عده من الكبائر. فقال ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه: قال: هن الإشراك بالله، وقتل نسمة، وقذف المحصنة، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وأكل الربا، والمستسخر أي الذي يسخر من الناس، وشهادة الزور، وبكاء الوالدين من العقوق. ثم إنه لما رأى ابن عمر إقبال الرجل على الطاعات وحرصه على التوبة قال له: أتحب أن تدخل الجنة وأن تزحزح عن النار؟ فقال الرجل: إي والله. فقال ابن عمر: أحي والداك؟ قال: عندي أمي، أي أن أبي متوفى. قال: عندي أمي. فقال ابن عمر له: والله لئن أطعمتها الطعام وألنت لها الكلام لتدخلن الجنة إذا اجتنبت الكبائر. فجعل ابن عمر اجتناب الكبائر مع بر الوالدة سببا من أسباب دخول الجنة. وقد قلت آنفا إن العلماء اختلفوا رحمهم الله في تحديد الكبائر، لكن أظهر ما يقال أن الكبائر كما بينها النبي صلى الله عليه وسلم، لكن إن جمعنا القرآن والسنة فإن أعظم الكبائر 4. إن جمعنا القرآن والسنة فإن أعظم الكبائر 4. أولها الإشراك بالله، لأن الله عز وجل قال: إن الله لا يغفر أن يشرك به. والأمر الثاني اليأس من روح الله، لأن الله عز وجل قال: إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وثالثها القنوط من رحمة الله، قال الله عز وجل: ولا يقنطوا وهل يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. والرابعة عياذا بالله الأمن من مكر الله. وصور الأمن من مكر الله أن يذهب الإنسان في المعاصي كل مذهب، ولا يبالي بأي عمل صالح يأتيه، ولا يكترث بأي فجور يعصي الله عز وجل به، ويقول: أتكل على رحمة الله. فهذا عياذا بالله يسمى أمنا من مكر الله. والله عز وجل قال: أفأمنوا مكر الله ولا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. ثم يأتي بعد هذه 4 قتل النفس بغير حق، ثم يأتي بعد ذلك الفاحشة بقسميها، ثم يأتي بعد ذلك شهادة الزور لما فيها من استباحة الدماء والأموال والأعراض، ثم يأتي الخمر، ثم يأتي بعد ذلك كل ما كان فيه ضررا أكثر على الناس. فهذه كلها تندرج في الكبائر التي ينبغي على المؤمن أن يجتنبها. قال إمام الحرمين الجويني رحمه الله، وهو من علماء الأمة في صدرها الأول، قال في تعريف استحسنه كثير من أهل العلم للكبائر، قال: الكبيرة كل ذنب يأتيه صاحبه ويؤذن بأن صاحبه غير مكترث بالدين، أي يلحظ الإنسان من فاعل تلك المعصية أن صاحبها لا يبالي بالدين، لم يرزق حياء من الله، لا يكترث بما يصنع ولا يبالي بما يأتي من الخطايا. فهذا أجمل وأكمل تعريف للخطايا. وقد قلنا إن أهل العلم حرروا في هذا أقوالا. نقل عن الحبر بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: كل وعيد صاحبه إخبار بعذاب أو لعنة أو ما شابه ذلك في القرآن أو في السنة، لكن المراد أن الذنوب منها كبائر ومنها صغائر. ولو قال قائل إن الذنوب والكبائر أصلا تختلف بعضها إلى بعض فهذا حق، فبعض الذنوب قد يسمى كبيرة، لكنه إذا قيس إلى غيره يتوارى فيكون الآخر أعظم منه، وهذا ظاهر جدا
فإن النبي صلى الله عليه وسلم عد الشرك من الكبائر وعد شهادة الزور من الكبائر، وبينهما كما تعلم من الفرق شيء عظيم. والمقصود أن الله قال إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه ما يكون لنا جواب الشر. قال الله نكفر عنكم سيئاتكم، هذا لفظ القرآن. زاد القرطبي رحمه الله أنه قال لا بد أن يضم إلى اجتناب الكبائر أداء الفرائض، لا بد أن يضم إلى اجتناب الكبائر أداء الفرائض. فإذا قدر أن المرء المؤمن والمرأة المسلمة ترك الكبائر وأدى الفرائض، هذا يكفر الله عز وجل عنه ما أوتي من الصغائر. قال ابن سيد الأعرابي حدثني أبو داود قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل يقول كل المسلمين يدخلون الجنة. قيل له كيف أبا عبد الله؟ قال إن الله عز وجل يقول إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ادخرت شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. فقال الإمام أحمد تعقيبا على الحديث وعلى الآية من قبل قال فإذا كان الله عز وجل يغفر الصغائر إذا اجتنبت الكبائر، والنبي صلى الله عليه وسلم يشفع لأهل الكبائر، فالمسلمون كلهم في الجنة. والحق أن من مات على التوحيد مآله إلى الجنة. أهل العلم يقولون وعلى كل حال فخلود أهل التوحيد في النار محال، لكن الله عز وجل توحد من عصاه ولو كان موحدا بعذاب عظيم يأتي تباعا من حال إلى حال، إلا أن يشاء الله عز وجل أن يغفر لذلك العبد. والناس اختلفوا في التعامل مع مرتكب الكبيرة، فالخوارج يرون أن مرتكب الكبيرة كافر، والمعتزلة يرون أنه في المنزلة ما بين المنزلتين، وهذان القولان كلاهما باطل. والذي عليه صالح الأسلاف وعلماء الملة وأئمة الدين عبر القرون كلها أن مرتكب الكبيرة تحت المشيئة، إن شاء الله عذبه وإن شاء غفر له، لأن الله يقول وقوله الحق إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.